نتمنىكم تكونوا في احوال طيبه. نبداو هذا الفيديو ديالنا بالصلاة على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بما اننا مقبلين على الشهر الكريم رمضان، كنحتاجوا فيه العصائر وبطرق مبسطه. دابا انا حبيت اليوم نشارك معكم واحد النوع ديال واحد العصير ساهل وبسيط وبواحد جوج ديال المكونات، صراحة كيجي مزيون وخاطر. كنتمنى على انكم يعجبكم. شوفوا القوام ديالو كيفاش كيجي، صراحة كيجي مزيون بزاف بزاف ويعجب العيال الصغار، وفيه حتى داخله فيه الجزر اللي هي الجعده، يعني العيال الصغارين كيحماقوا عليه، كيحماق عليه الكبير والصغير. يلا تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. ما تنساوش على انكم تشاركوا الفيديو وعملوا له like وبارطاجيو مع اصحابكم وحبابكم. تبعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. دابا ندوزو المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا فريصه، هانتوما كتشوفوا عندي هنايا فريصه نص كيلو د فريصه، وعندي هنايا واحد 4 ديال الجعدات اللي منقيين وعندي مسلوقين في الماء وخليتهم ديك الماء ديالهم. عندي هنايا ياغورت ديال الخوخ، وعندي هنايا نتوما كتشوفوا جوج د ال vanille. يعني هاد الجعده ضروري خصنا نخليوها بالماء ديالها. دابا غنفريصه غنزول هاد الريوس ديالها وغنخسلها وغنلتحق معكم باش نكملوا باقي ديال المراحل. الفريصه دابا ديالنا غسلناها وقطعتها على جوج، زولت لها ديك الوريقات ديالها. دابا غنعدلهم في وسط الخلاط اللي غنطحن به. بسم الله. نعدل الفريصه ديالي هنايا كما كتشوفوا. دابا نعمل فوق منها الجعده، دابا نعدلو فوق منها الجعده ديالنا. وهذا مزيان صراحة، كيخرجوا واحد الكمية وفيرة. مستانس الناس اللي كيعدلوها مع اللتشين، هذه طريقه مختلفة شوية. هذه غير جعده وفريصه وفعود ديك اللتشين حنا عوضناه بديك ياغورت ديال الخوخ. دابا غنخوي الجعده وغنخوي الماء ديالها، الماء اللي سلقت فيه ها هو غنخويه. ضروري هذا الماء نحتفظوا به ونعدلو ونطحنوها بهذاك الماء، هو اللي كيشبر ديك الفيتامينات كاملين اللي كتكون عندنا في الجعده. حاولوا على انكم تغسلوها مزيان قبل ما تسلقوها، هو اللي فيه الفيتامينات وعدلوها. دابا كنعدلوا ال vanille، عندي جوج شكيرات ديال ال vanille كنخويهم هنايا. ودابا نعدل هنايا ياغورت ديالي، غنخويه ياغورت ديال الخوخ. دابا نعدلو هنايا مزيان. وعندي هنايا قبيلة نسيت ما قلت لكمش في المقادير السكر، عندي واحد جوج د المعالق د السكر. دابا غنشبر، غنشد هذيك الغراف ديالي وغنطحنو. غنطحنو مزيان. النهائي ديال العصير ديالنا كيفاش كيجي، صراحة كيجي القوام ديالو مزيون وكيجي خاطر وسهل وبسيط، اي واحد يمكن له يعجبو وكيعجب العيال والصغار. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش على انكم تشجعونا ب like وبال partage مع اصحابكم باش دائما ننزل لكم الجديد. الى اللقاء، الى فيديو قادم، دمتم في رعاية الله.